طبعا اليوم حبيت اربح واحد من متابعيني شباب، لان هواي عالم جاي يقولوا لي انت ما طابع اسمي واقف. تعرفون احنا منتهين بهاي السالفه. انا متابعك من العراق ويا رب افوز. انا متابعك جديد، مني تفوز. تابعك مشترك، ما بطبع اسمي. طبعا هنا الجماعه باعوا، هسه سحبتين من الطابعه، باعين جدا شلون سحبتهم جدا. شوفوا شباب، شوفوا اللي يقول ما طابع اسمي، باعوا انا ما طابع اسمي، انا اسمي ما موجود. باعوا، انا متابعتك من زمان، اسمي ما موجود تحت، انا اسمي ما موجود. باع خويا خويا، انت شلون؟ تصفية غادرين. تمام شباب، خلنا نشوف اللي لو منا لو منا لو منا. شوف يا هو، اوه ما ربحاني، صارنا هو هناك. ابو حيدر الدراجي، حبيبي ابو حيدر الدراجي. شباب ماكو اي شغل شباب، فقط.